واش الدراري، كنتمنى كلشي يكون بخير. المهم، قبل ما نبدا الفيديو، ما تنساش دير الكود ديالي اللي هو هولز جيمر، انا غنوريك كيفاش كيستعمل. وغادي تمشي لهادي كود وغتكتب هنايا هولز جيمر بحال هكا وصوت عليها بالخضراء، ومبروك عليك الجوائز مزيانين. واحد اللعيبة اللي غنولي نديرها ضروري في السيمانه، ضروري جوج فيديوهات على شنو طاري في فليكس سيتي والاخبار اللي دايرة على فليكس سيتي. المهم، في الفيديو غادي نوريكم الاخبار اللي دايرة على فليكس سيتي كاملة، وعلى قضية التحديث وعلى قضية ديك السوايع اللي حاطيننا اللي نص فيكم ما عارفاش. المهم، تبع الفيديو حتى الاخر، وضروري معاك ديك ال like و abonner. فراه الدراري ابا دير commentaire وقول لي شنو بغيتي في الفكرة الجايه، ودخل حتى ال groupe واتساب اللي كل نهار كنديرو مسابقات. المهم، هذا الفيديو غادي اول حاجة ندويو عليها هي هاد ال screen اللي غنحط لكم ديال ال mise à jour، حيت كاين اللي فيكم ال mise à jour دار ليه وكاين اللي ما دارش. المهم، الدراري اللي ما دارش لهم mise à jour، فراه هذوك السوايع اللي كاينين لينا، فراه صراحة اللي جيت نقول لكم واحد الحاجه، ما تيقونيش، فراه دوك السوايع كاملين فراه كذوب، لان اللعبة علاش غدير لك السوايع؟ عمر شي لعبه دارتها في العالم. المهم، هذيك قضية السوايع فراه كذوب الدراري، واخا تبقى تلعب 2000 ساعة فراه ال mise à jour ما غيديرش لك. ال mise à jour باقي ما دارش وبقى حتى شي واحد ما دارو. احنا او العالم كامل شي واحد باقي ما كمل 200 ساعه، كيفاش شي واحد باقي ما دار شي فيديو بانه راه mise à jour دار؟ المهم الدراري، غير شائعة دايرة ديال بانه فراه داروا لينا زعما ديك ساعتين ساعه، راه ما كاين لا ساعتين لا والو، واخا تلعب ماشي ساعتين، لعب كشر، فهمتوا الدراري؟ قضية ال plan ديال ال mise à jour، كاينين شي حوايج غادي يكونوا في ال mise à jour وانا عارفهم. المهم الدراري، ماشي خصنا نحرقوا المراحل، بانه حاجة اللي دايرة دابا هي ديال ال mise à jour، فال mise à jour ما كاينش الدراري وباقي ما غيديرش ال mise à jour. نقدر نقول لكم الشهر الجاي، لان ال mise à jour ديال 1.9 يمشى دار دابا واحد شهرين، ما يمكنش mise à jour دار بشهرين غيعاود يدير mise à jour اخر اللي صراحة mise à jour واعر غيكون ديال 2.0. وشنو غادي تكون فيه خاي هو شنو؟ المهم، انا غنقول لك شنو غادي تكون فيه. المهم، الخريطة ضروري غادي تكون في mise à jour ديال 2.0، لانهم هما قالوها لينا. فين قالوها لينا؟ قالوا لنا في انستغرام، كنمشيو على قد عقليتهم. المهم، الصراحة الدراري، لعبه ما فهمتيهاش الصراحه. انايا يلا حطت لينا مؤخرا هذاك الحرق اللي حرقت معكم البارح، داك الشيء جديد، طوموبيله و skin، فراه ما عرفتش ما داروش لينا الجواهر، داروا لينا ال gold في دوك اللعيبات. لا نخلي لكم شي screen، اي حاجة نخلي لكم screen. نكملوا الموضوع ديالنا على قضية السوايع. الا حتى انت كنتي كتب انك كتقول بانني غنكمل ديك 2000 ساعه، ياك غنكمل 2000 ساعة فراه غيدير لي ال mise à jour، لا، ما غيديرش لك ال mise à jour. انا من دوك الناس اللي دخلت ال Play Store ولقيت بان ال mise à jour بصح اللعبة تشارجات ليا من جديد، بانه بحال قلتي درت ال mise à jour، ولكن من دخلت اللعبة لقيت راسي ما درت ال mise à jour. المهم، قلت اجي نشوف واقيلا وانا نلقى ديك اللعبة ديال 2000 ساعه. انا كنت متيق مع الموجه، كنت غادي مع الموجه وكنلعب وكنلعب، كملت 400 ساعه، صافي. واحد يومين ما دخلتش اللعبه، لقيتهم نقصوا ليا. بانه شنو بغاو يديروا الدراري؟ بغاو يديروا بانه يجرب بنادم يولي يلعب اللعبه، لان ما يسحب ليه غيتيق هذيك اللعيبة بانه ديك 2000 ساعه. علاش ما حطوش في انستغرام؟ علاش ما عطاونا شي حاجة اللي رسميه، شي حاجة يقولوا لنا بانه شنو غدير؟ ما عطاونا والو، ما قالوا لنا والو، فانهم غير كيكذبوا. انا نقول لكم في هذا الفيديو بانه الدراري، هذيك قضية ديال الساعتين راه كذوب. وجيب لي سي صاحبك، واش دابا نمشيو قد المنطق؟ دابا انت ما كملتيش 2000 ساعه، في نظرك دابا كتفرج فيا راه كملتي 2000 ساعه، راه بصح مكملها، ولكن ما دارش لك ال mise à jour، فراه ما غيدارش الدراري باش تعرفوا. اخبار اللي دايرة دابا هي ال mise à jour، غنقول لكم الشهر الجاي ولا هاد جوج سيمانات اللي بقاو الاخرين. فراه هو نقدر نقول لكم mise à jour امتى الدراري؟ ال mise à jour غيقدر يكون نهار غتحيد فيها فليكس باش، باقي شهر صافي، باقي شهر غتحيد فليكس باش، غدير فليكس باش جديد وغدير مع ال mise à jour وغدير مع الخريطة وغيدير مع شي حوايج اللي نخليوها في الفيديو الجاي. كما قلت لكم، في السيمانة جوج فيديوهات على شنو طاري في فليكس سيتي. هادشي الاخبار اللي دايرة دابا. المهم، كانت شي اخبار غنقول لكم في انستغرام اللي سميتو هولز 50 K، سير دخل تما، اخبار نحط لكم نقدر نحط لكم الدراري في انستغرام في story تما، كنحط كلشي تم. هادشي اللي كان، اخبار اللي دايره. ما بغيتش نتعطل عليكم بزاف، حطيت لكم فيديو البارح وموراه فيديو اليوم، ولا كان شي اخبار غنحط لكم في انستغرام، وموراها مورا انستغرام غنحط لكم حتى في يوتيوب. الدراري اللي كاين في انستغرام ما كاينش في يوتيوب. هادشي اللي كان. عجبك الفيديو، ما تنساش معاك like و abonner، فراكم عزاز الدراري وغاليين، والكود ديالي اللي سميتو هورز جيمر. فهادشي اللي كان، peace عليكم.